وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا بين يدي الساعة. من يطع الله ورسوله فقد رشد ومن يعصهما فإنه لا يضر إلا نفسه ولا يضر الله شيئا. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. وعن ابي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يخرج يوم الفطر والأضحى إلى المصلى فأول شيء يبدأ به الصلاة ثم ينصرف فيقوم مقابل الناس والناس جلوس على كتفهم فيعظهم ويؤتيهم ويأمرهم، وإن كان يريد أن يقطع بأسا فتاه يأمر بشيء أمر به ثم ينصرف. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. وعن أنس رضي الله عنه قال: قدم النبي صلى الله عليه وسلم المدينة ولهم يومان يلعبون فيهما فقال: ما هذا اليومان؟ قالوا: إننا نعبدهما في الجاهلية. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: فقد أبدلكم الله بهما خيرا منهما يوم الأضحى ويوم النحر. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. وعن ابن عمر رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يخرج إلى العيد ماشيا ويرجع ماشيا. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. وعن ابي هريره رضي الله عنه قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم اذا خرج يوم العيد سريع لها في ليله، وعنه انه اصابهم مطر في يوم عيد فصلى بهم النبي صلى الله عليه وسلم صلاه العيد في المسجد. الله اكبر الله اكبر، لا اله الا الله والله اكبر الله اكبر ولله الحمد. وعن ابن عمر رضي الله عنه قال: فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم زكاة الجزء من